السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو في اطيب الاحوال. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم اختي بديت معكم الروتين من الغدا. سبقت البنات، سبقت الغدا هو الاول حيت عندي ما يدار. المهم اختي غادا نطيب اليوم غير طويجين بالبصله والزبيب. صافي اختي هنايا راه درت الدجاج، درت البصله وربيع وثومه، صافي غندير العطريه. درت البنات معلقه ديال السكينجبير، وغندير معلقه ديال الخرقوم والبزار والتحميره، صافي العطريه كاملة البنات راكم عارفين. صافي شوية الملحة وغنخليه يتقلى البنات مزيان. تيتقلى اختي وغندير فوق منه هكا البصله دواور، صافي نسد عليه نخليه يطيب. وعندي البنات شي مانط راني مرقداهم في السطح، ملي صافي غنسالي غنطلع ليهم غنصبنهم البنات مع الصباح، ما غنخليش هكا حتى العشية حيت في العشية هكا كيكون عندي ما يدار. صافي اختي هنا درت العطريه كاملة، غندير مليحة ونشعل عليه البوطه نخليه يتقلى. المهم اختي رانا كنصور لكم الروتين كما كنصورو كنحط لكم في نفس النهار. كنقول زعما مع قلت لكم البنات غنولي نحط مع الثلاثة، والله القسم الا دايرة جهدي كامل باش نصور لكم في الصباح، وهكا مع الثلاثة نلوح الفيديو ما نتعطلش عليكم. المهم اختي هنا غندير هاد البصله كما قلت لكم هكا دواور، كتجي احسن من طويلة. رفيت ليا البنات شاركت معكم هاد الطويجين. صافي غندير البنات شوية الزبيب وغنسد عليه ونخليه يطيب البنات وانتم معايا. المهم اختي راه الدراري عاوتاني ما قاريينش، راه جلسوا من الاثنين من البارح. صافي قالوا لهم ما تبقاوش، صافي قالوا لهم هكا ما تجيوش عاوتاني حتى الجمعة. ايوا نتمنوا الله سبحانه وتعالى يديروا معنا شي حل، راه الدراري مساكن ضاعوا. المهم اختي انا غندير كما قلت لكم غندير شوية الزبيب وغنزيد معلقه صغيرة ديال القرفه، غندير هكا الماء اللي غيكفيني، وغنزيد معلقه صغيرة ديال القرفه، غير صغيرة شوية، كتجي صراحة ديك كتجي فيه ديك المذاق ديال الحلاوة. صافي اختي غندير شوية القرفه كما قلت لكم، وغنقص عليه البوطه نخليه بشوية يطيب على خاطره. صافي وغنمشي اختي نكمل الدار، جمعتها باقا ليا غير التشطاب نشطب، وباقي ليا المواعن البنات ديال الفطور، وباقي ليا دوك المانطات كما قلت لكم. المهم انا بحاجة بحاجة معاكم البنات وانتم معايا. هنا اختي غادا نشطب، صافي راه جمعت صالون غنشطبو، وغنشطب المراة حتى هو، نشطب البيت. اليوم درت لهم البنات شطابه، صافي حيت كان ميك كندير غير باي باي كما قلت لكم، مرة كندير هكا الشطابه باش هكا تكرد ليا مزيان، لا كاين شي حاجة ولا كاين شي هكا شي خيوط لاصقين في الزربيه ولا. غادا نشطب البنات وهانتوما معايا. عافاك اختي ديري لي واحد ال like وتابوني عندي في القناة، الله يسهل عليك فضلا وليس امرا، وديري لي شي تعليق زوين في حالك الله يسهل عليك. وكنشكر كما العادة البنات اللي هكا مشتركين معايا في القناة وكيتفرجوا فيا، كنشكركم البنات بزاف. الدار داركم وبلا بكم انا ما غاداش نكون. وكنتمنى من البنات الجداد اللي دخلوا اختي يتفرجوا ديروا لي abonner الله يسهل عليكم، وشي تعليق زوين وهكا ما تنساونيش من ال partage. هنا اختي راه كنشطب، شوفوا راه كاينين الدراري كلاو واحد ميروندينات والشكلاط ولحوم في الارض. انا راه جايبه شطيبه وجامعة قاشر وصلت هنا عاد بديت كنعزل. المهم اختي انا غادا نشطب المراح وصافي ونطلع البنات. راني صبنت واحد الدورة ديال الكحلين، غادا نطلع اختي نشرهم. هنا البنات راه بديت كنشر في الحوايج، راه كاينه شميشه ولكن هنا هاد الحبل ما فيهش الشمس. هنا الحوايج الغلاض البنات، جاكيطات وجلالب وداكشي غليظ. صافي غادا نشرهم البنات، وغادا اختي ندوز لهذوك المانط نصبنهم. هنا راه نشرتهم البنات، شوفوا دوره شحال فيها، راه مع هاد البرد والله القسم اللي حط تبديله كيحط فيها عرا. كما قلت لكم البنات راه اللي حط تبديله كيحط فيها هكا بزاف مع الحوايج غلاض وهكا تريكوات وسليبات ويعني داكشي بزاف. هنا اختي دزت لهداك ال couvre-lit، هذا راه ال couvre-lit البنات كنت كنديرو في الناموسيه وساعات قطع ما صدقش ليا صراحة. ما بقاش كانوا منفوخ في الاول فاش يلا خديتو كان. كما قلت لكم البنات هاد الكوفرليات كيكونوا منفوخين في الاول، غير كيتصبنوا تصبينه هكا تصبينه ولا جوج كيولوا حالتهم ما بقى فيهم ما يتشاف. المهم اختي انا صبنت هاد ال couvre-lit والماينطه هنا راه شفت عليهم، غادا نحطهم يتسقطروا وغنخليهم حتى يتسقطروا ونعاود. كما قلت لكم البنات غادا نخليهم حتى يتسقطروا وغنعاود ثاني نعاود هكا نصبنهم مرة اخرى حيت باقيين موسخين. صافي اختي ومني غادا صافي وغادا نشللهم البنات، غنعاود لهم كما قلت لكم تعاويده اخرى، ومني غنسالي غنشللهم ونديرهم يتسقطروا اختي نشرهم ونهبط نكمل داكشي اللي باقي ليا في الدار البنات. هنا اختي صافي راه صبنتهم ساليت، راه تقطروا البنات. انا كنتسنى في البانيو يعمر، راه خرجوا ما بقاوش موسخين صراحة. واخا اختي البرد والله قسم الا بزز باش صبنتهم، عرفتي والله الا صباعي كرموا عليا بالبرد. ولكن اش غندير اختي، راه بانوا ليا توسخوا، ما عطاتنيش خاطري هكا نخليهم تيسخوا الحال. صافي البنات رانا كملتهم. هنا غادا نشلل اختي، راه لابسه هاد البيجامه هكا نص كم، راه حيت البنات ما عنديش بيجامه طوال، عندي غير بيجامات بالسروال وما يصلحوش للتصوير. مازال كنت غير كنطيب ولا هادي واقفة في بلاصتي راه كنصور بهم، ولكن الا كنت هكا كنتحرك ولا كنتحنى ولا هادي ضروري خاصني بيجامه طويلة. المهم اختي كما قلت لكم صافي هنايا راه شللتهم ساليت، غادا نخليهم البنات هكا غنخوي عليهم، نخليهم تيتقطروا مزيان، وغنزيد نخوي عليهم واحد شوية الماء نقي. صافي راه تنقاو ما بقاوش موسخين صافي اختي، وغنخليهم يتقطروا واحد شوية، غنخوي عليهم الماء كما قلت لكم، نخليهم يتقطروا واحد شوية وغادا نشرهم البنات، وهانتوما معايا. صافي اختي غادا نديهم نشرهم، راه واخا ما خليتهمش تسقطروا بزاف حيت البنات باقا ما كملتش الشقر، باقي تابعني ما يدار، باقي ليا المواعن البنات بالغسيل وطاجين خليت عليه البوطه شاعله، خفت ولا يتحرق، الدراري الصغار ما غيعرفوش يردوا ليه البال، راه كانوا طالعين حدايا، بقى غير ولدي الكبير اللي بقى في الدار ولكن ما غاديش يعرف. صافي اختي هنا راه نشرتهم، شوفوا البنات راه صراحة نقا زوين والله. انا راه فاش كنصبن هكا ولا كنحك ولا كندير شي حاجة صراحة كيعجبني الحال والله. فاش كنسالي واخا كنتعذب شوية ولكن فاش كنسالي كيعجبني الحال. المهم اختي صافي هنايا راه نشرتهم، راه باقي الماء كيقطر منهم. صافي هبطت البنات للدار، هبطت البانيو درتو في السده. شوفوا البنات هاد السده عندي كي دايرة بالغمال، وغندير سطل تا هو الصباح، راه هاد السطل كيدوشوا فيه هكا الوليدات ولا حنايا كندوشوا، كنت حاطاه. صافي غنرجعو تا هو لبلاصتو، وغنعلق اختي ديك الرشاشه باش ما يهرسوش ليا الدراري، غيبقاو يلعبوا بها. اللي دخل هكا حاشاكم الطواليط غيبقى يلعب بها، قلت لها ما نعلق عليهم. صافي وغندوز اختي نغسل المواعن هما الاولين، صافي نحيدهم عليا من بعد ما ساليت. بقاو لي غير المواعن. صافي هنا راه كنت غاسله البنات المواعن ديال العشاء، ما زعما ما كنبيتهمش انا، قليل قلت لكم فين كنبيتهم، غير هكا الا عكاز ولا لا جاني البرد ولا هادي، ولكن الاغلبية كنغسلهم صراحة باش ما تصبحش هي الكوزينة مرونة. الا صبحوا لي المواعن ما كنلقاش فين ندور، كنبغي نطيب فطور كنلقى المواعن موسخين خاصني نغسلهم ونبقى ثاني نشف ونبقى ماشي بحال كنت غاسلاهم هكا، كتجيني قضية ساهله. صافي غير كنوض في الصباح كنوجد الفطور، المواعن كيكونوا ناشفين ما نحتاجش نشفهم. صافي اختي انا كنغسل في هاد المواعنات، راه كما قلت لكم ما عنديش بزاف البنات. هاد السوبيرات وهادشي راه جبتو غير صباح مني بغيت نطيب الغدا. صافي كويسات ديال الفطور هادشي اللي عطا الله. المهم اختي انا نغسل المواعنات وهانتوما معايا. هنا البنات راه كملت الغسيل، صافي غادا نشللهم البنات خليهم يتسقطروا، وغادا ندوز اختي نطلع على الطويجين ديالي، راه باقي ما طليتش عليه حيت ناقص عليه البوطه بزاف، حيت هنايا راه تصبنت وساليت البنات. راه انا فاش كنمونطي معكم دابا الفيديو والله باقي كاع ما تغدينا، راه غير ساليت البنات الشقة صافي، وانا دزت نيشان قلت لهم غنمونطي الفيديو هو الاول بين ما هكا تغدينا وسالينا عاد نلوحو باش يلاه يجي مع الوقيته ديال مع الوقيته اللي قلت لكم البنات. صافي هنا راه نقيت البنات الكوزينة ساليت، هانتوما راه بقات ليا غير البوطه. صافي اختي هنا غنطلع الطويجين ديالي، راه البخار طلع ليا على الكاميرا ديال التليفون ما خلاش كاع داكشي يبان مزيان. صافي راه نشف. المهم داكشي اللي قسم الله، الله يجعل البركة، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا اختي غادي نجفف هاد العتيبه ديال قدام الباب، مع ما فيها لا طابيه لا والو، ضروري هكا مع العفيط وداكشي كتوسخ، كيحطوا هنايا صنادل الدراري وحتى حنايا صراحة. صافي غنجفف البنات هاد العتيبه كما قلت لكم، وغادي ندوز حاشاكم نسيق الطواليط هي الاولى نحكها، وغادي ندوز معايا واحد الطابيه البنات فزقات ليا مع الدراري كيبقاو يخرجوا هكا بصنادل ساردين، خفت لا تزلق شي واحد الله يحفظ، قلت غنحكها غير طابيه صغيرة كنحطها قدام الطواليط. صافي اختي غنحكها حتى هي معايا هنايا البنات، وصافي هذه اخر حاجة غادي ندير. صافي اختي ومن بعد غادي نمشيو نتغداو وناكلوا اللي قسم الله. صافي اختي المهم غنمونطي معكم هذا الفيديو ونسالي ونمشي نعطيهم يتغداو، راه كيتسناو دارهم الجوع. ها انت اختي شوفي والله الا عرفتي كل هادشي تقريبا هذه كل يومين 3 ايام كنصبنها، ومع ذلك ما عرفتش دغيا كتوسخ، مع كيخرجوا بصنادل دغيا كتوسخ. المهم اختي هنا تقريبا راه ساليت، صافي بقات لي غير هاد الطابيه هي اللي غنصبنها. شقيت الدار وطيبت الغديوه اللي قسم الله وصبنت، واخا ما فقتش بكري البنات، نكذب عليكم الا قلت لكم فقت بكري، راه فقت حتى شي 9:30. صافي انا غير كنفيق صراحة كنوض للشغل نيشان، ما كنبقاش البنات نتهاون ولا نبقى شاده هكا التليفون، ولا صراحة هو اللي كيضيع الوقت. هنا اختي الفيديو ديالي رسالة، كنقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله الا بقينا حيين، وبسلامه عليكم البنات، تبقاو على خير.